السلام عليكم. اليوم وانا بسوي فنجان القهوة فحبيت اورجيكم تجربتي في القهوة، بس مو قهوة عادية طبعا، قهوة اكسبريس. شوفوا شايفين الرغوة، شايفين القوام الرغوة شلون؟ فحبيت اشارككم هالتجربة. تمام، شايفين؟ شايفين على فكرة هي نص بنص، ما بعرف اذا مبينة، شايفين؟ طبعا نص بنص، يعني شغل، شايفين الرغوة لوين؟ يعني شغل مطاعم، شغل يعني على الاول. بس بدنا شغلتين، ما بعرف اذا هن عندكم ولا لا، بتدوروا عليهم بتلاقوهم موجودات على الترنديول. تمام، عندكم هاي اول وحدة، هي بتساوي تحطوا فيها حليب، بتعملوا فيها هيك، تمام، بتطالع رغوة. تمام، وهي الثانية، هاي الثانية، هاي بتخفق القهوة. هلا بتشوفوا شلون. هلا رح اشرح لكم طريقة التنتين. يعني بده يكون عندكم من هاي، وبده يكون عندكم من هاي، بده يكون عندكم من هاي ومن هاي، هدول التنتين بده يكونوا عندكم. تمام، هلا رح اورجيكم كيف بتصير القصة. يكون عندكم مي سخنة، طبعا انا غليها مع شوية قهوة، قهوة من عنا يعني. تمام، بتحطوا هيك نقطة صغيرة. تمام، وبتجيبوا انتوا بتجيبوا نوع القهوة هاد او بتجيبوا نوع قهوة تاني، ما في مشكلة. افتح هذا، حطوا شوي. هي حبيت اشارككم المعلومة. تمام، حطينا، شوف هيك هالقهوة هيك، حط لها هلا سكر. انتوا بتحبوها بسكر، بتحب سكر زيادة، سكر وسط، سكر عادي، انتوا على هوا ما بتحبوا. انا بحبها شوي سكرها شوي يكون ظاهر، لان هي القهوة تيجي مرة زيادة، انا بهيك بحس، فانا بحب يكون هذا. هاي حطينا لها، شوفوا سكر شوي صغيرة. وهلا على هي. شوف والله كيف هي بتصير كمان هي روي. شوف كيف صارت روي. والله هي مسكيت صارت روي. شايفين شلون؟ عزلت، صارت القهوة تحت والروي فوق. نخفقها هيك لمدة دقيقة تقريبا. تمام، أنا حبيت أشرح لكم والله هالمعلومة.